السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة من بودكاست تجارب، البودكاست اللي بنستضيف فيه تجارب مختلفة من مجالات مختلفة. ضيفنا النهاردة هو الأستاذ محمد زغلول، وفي البداية خلينا أعرفك مين هو الأستاذ محمد زغلول، وبعدها ندخل مباشرة في غمار الرحلة وإن شاء الله كلنا نستفيد. أستاذ محمد حاصل على ليسانس آداب قسم وثائق ومكتبات عام 2002، وحصل على دبلوم عام في التربية، وحصل على العديد من الكورسات في مجال الحاسب الآلي والإلكترونيات. يعمل الآن كمدير لشؤون الطلاب بإحدى الجامعات الخاصة، ومسؤول عن تسجيل الطلاب الوافدين على منصة إدرس في مصر، وهو رئيس مجلس إدارة جمعية رؤية جديدة للتنمية. فإزاي قدر يوصل للمكان ده بهذه البداية؟ ده اللي هنعرفه في حلقتنا النهاردة. فحضر مشروبك المفضل ويلا بينا. بداية كده عايز اعرف، انت دلوقتي قلت لي ان انت بتشتغل في منصة إدكس ادرس في مصر. تمام. وبتشتغل في تسجيل الطلاب الوافدين في الجامعات الخاصة. تمام. جميل قوي. في البداية خالص كنت بتشتغل ايه لحد ما بدأت توصل للنقطة اللي موجود فيها دلوقتي؟ بص، احنا طبعا خلصنا الجامعة 2002. جميل. بدأنا طبعا، كانت بعد طبعا كنا دفعة كبيرة قوي، كله متقدم زي ما انت قلت، بتخلص الثانوية العامة، فكل الناس بيبقى عندها الرغبة في الالتحاق بالكليات العسكرية زي ما انت عارف. كل الناس اللي في ناس كده عندها رغبة ان هي تبقى في الكليات العسكرية وكده، وبتيجي تقدم طبعا، بتبص تلاقي مثلا حصل حاجة طبية، حاجة في اللياقة، حاجة في الهيئة، بتبص تلاقي الأمور ما مشيتش، فبنضطر ان احنا نخش او ندخل جامعة بديلة او حاجة بديلة بقى. وده اللي انا بنصح بيه الشباب، ان هو يعمل لنفسه يعني خطط بديلة في حياته. ما يقعدش مثلا حاطط في دماغه ان هو هيطلع ضابط فيفضل طول عمره معلق بهذا الامر، وبعد كده يحصل له بقى حالة اكتئاب وحالة تشتت. لا، اعمل لنفسك خطة 1 وخطة 2 وخطة 3 عشان تكمل الحياة. بس فخلصنا، بدأنا نخش كلية الآداب قسم الوثائق والمكتبات. خلصت بعدها خدت الدبلوم عام في التربية، وبدأت ألجأ إلى التدريب بقى في المحافظة بني سويف، كان في مركز المعلومات. بدأت أتدرب على الحاسب الآلي، الوورد والإكسل والباوربوينت والاستخدام الإنترنت، بحيث أوسع مداركي شوية وأدخل كده في مجالات التكنولوجيا الحديثة اللي هي دلوقتي أصبحت كل شيء دلوقتي. ودي ساعدتني كتير، يعني ساعدتني كتير في أي انترفيو كنت بروحه. وكانت أول حاجة بتعرف كمبيوتر، بعرف، طب اتفضل اكتب الورقة دي. كنا بنكتب بفضل الله بطرق سريعة وطرق منظمة، وده كان سبب من أسباب قبول في وظائف كتير. بس اشتغلت بعد ما خلصت بقى في حاجات كتير، منها مصنع كان بتاع هاينز بتاع الصلصة، اشتغلنا فيه فترة. بعد كده رحنا مطاعم، رحنا شركات أمن، رحنا حاجات كتيرة قوي أنا وزمايلي كل الدفعة يعني. مش هقول لك حد، لا كلنا زي ما بيقولوا كده اتبهدلنا يعني. وكان العامل النجاح ان انت لازم اي مكان تدخله تبقى تتميز بالامانه والصدق. يعني الامانه والصدق دي بيوصلوك لاعلى المراتب في المكان. ودايما الطالب الجامعي مميز بايه؟ مميز بذوقياته، مميز بان هو راجل مثقف، مش انسان جاهل. تعلم. انت راجل بتقعد في مكان، بيجي لك زياره، بيجي لك حاجه، لبسك يبقى نظيف اهم حاجه. ومش شرط اللبس يبقى غالي، يعني مش شرط الناس تقول لك لا ده انت تلبس براندات. لا، انا ممكن البس حاجه من العتبه، بس انا اللي عامل لها قيمه، مش هي اللي عامله لي القيمه. وده مهم جدا. يعني الانسان مش بلبسه ولا بهد، بس المهم يكون انسان منظم في لبسه، لابس لبس كويس نظيف، حاطط برفان، حاطط حاجه برضه من اقل الحاجه. المهم ان هو يبقى مميز بذوقياته ولبسه وشياكته في اي مكان بيروح. لان دي خلي بالك هي ادوات من ادوات النجاح. وزي ما حضرتك بتقول النظافه من الايمان. احنا لو شفنا النبي عليه الصلاه والسلام كان بيحب التطيب ويحب المسك ويحب الروائح ويحب الحاجات الجميله والتسوق قبل كل صلاه. كان شخصيه نظيفه، يعني كان يحب النظافه، يحب دايما كده يبقى قاعد مبهج. يعني خد من النبي عليه الصلاه والسلام قدوه. يعني ودي من ادوات نجاحك يعني في اي مكان.
بس دي في عجاله كده اللي احنا مرينا فيه يعني. حلو. عايزك بقى من ازاي اتحولت مسؤول، وصلت لدرجه اللي هو مساعد الامين العام، ثم بعد ذلك يعني انا عايز اعرف ازاي دي جت بقى في حياتك كده، عملت ايه عشان توصل والله بص، هو انا زي ما بقول لحضرتك تاني، انت بتبقى يعني احنا بنتقبل اي عمل. يعني اي حاجه طالما ما فيهاش حاجه تسيء لشخصك او تسيء لكرامتك بنتقبلها. ايوه. وزي ما بقول لك انت لازم تبقى مميز في المكان اللي انت بتدخله. يعني فتره العمل في احدى الجامعات الخاصه اللي كنت انا شغال في مكتب رئيس مجلس الامناء اللي هو صاحب المال كله. فطبعا كنا شغالين وكنا ماسكين المكتب عنده، وكنا يعني حريصين ان احنا نحافظ على المكان ونحافظ على استقرار المكان. وده ميزنا كتير جدا جدا، ان كل اللي داخل بيشوفك راجل مهندم، راجل كويس. وده اللي خدنا بقى من النقطة 0 الى الانطلاقة بقى في حاجات بقى. بدأت حد يقول لك تعالى انت شاب كويس وشاب محترم وامين، انا عايزك معايا. اشتغلت برضو في جامعة النهضة، مسكت انا اللي اسست المكتبة المركزية بتاعت الجامعة، من اول شراء الكتب الى تسجيل الكتب على البرنامج اللي هو الفيوتشر لايبراري سيستم ده. وده اللي كانت عاملاه جامعة المنصورة، مركز معلومات مركز تقنية المعلومات بجامعة المنصورة. واتدربت برضو على البرنامج، كنت من اوائل الناس اللي اتدربت عليه، وبفضل الله معايا شهادة منه امتياز يعني ما شاء الله. بدأنا بعد كده التميز بقى، زي ما بقول لك، تلبس كويس، تبقى مهندم، اسلوبك كويس مع الناس، تمام. بدأنا لا تعالى، بدل ما انت شغال في المكتبة تعالى اشتغل في شؤون الطلاب. بدأنا نثبت كفاءتنا برضو بشياكتنا وبشغلنا وبأمانتنا. فضلت في جامعة النهضة لما مسكت مدير المدن الجامعية. وانا في جامعة النهضة، وده كان منصب يعني كبير جدا، وما كانش اي حد انا بدأت في زي سكرتارية مكتب رئيس مجلس امناء احدى الجامعات. ماشي حلو. بس وبدأنا بقى ننطلق الى النهضة. قعدت في الجامعة دي 4 سنوات، وبعد كده انطلقت بقى الى جامعة النهضة، ثم قعدت فيها 4 أو 5 سنوات. جات لي فرصة في وزارة التربية والتعليم، تعييني بقى اللي هو الأساسي. بدأت شرط والدي رحمة الله عليه، وقلت له والله أنا في وظيفة في الحكومة. قال لي الحكومة برضو أضمن. شغلنا في الحكومة، مسكت أخصائي مكتبات في مدرسة ابتدائي، وكنت حريص جدا إن أنا أعلم الولاد ازاي يدخل المكتبة، وازاي يبقى حريص ان هو يعني ما كنتش بقى اللي هو النمطي بقى اللي هو حصة مكتبة تعالوا يا اولاد اقعدوا في الحوش واقعدوا يلعبوا وبتاع. لا، كنت بدي حصة مكتبة، اخد الطلبة او التلاميذ الابتدائي، احكي لهم قصة، احكي لهم حكاية، اقول لهم تعالوا نرسم. المهم ان انا حصة المكتبة دي ما تبقاش حصة اللي هو التلميذ بيطلع من الفصل يترمي في الملعب يفضل يضرب في بعضيهم ويبهدلوا. لا، كنت حريص ان هي لازم ياخدها. ودي على فكرة أثرت في الدفعة اللي أنا اشتغلت معاهم حوالي 1 أو 1.5 سنة، كانت مؤثرة جدا. ولحد النهاردة بقابلهم يعني بيشكروني وفاكريني يعني بكل تفاصيل كل حاجة. بس أنا عايزك يعني قصة الكفاح بقى، يعني أنا عايز أعرف، أكيد ما وصلتش لده بسهولة. انت ازاي كنت بتاخد كورسات، وازاي كنت لسه انا اقول لك في فتره من الفترات انا كنت بشتغل من بالليل، من الساعه 8 بالليل ل 8 الصبح، عشان اروح في كورسات كنت باخدها تدريب اللي هو بتاع مركز المعلومات بتاع جامعه المنصوره ده. كنت اشتغل بالليل للصبح، واروح من الصبح لحد الساعه 3 في التدريب ما شاء الله، عشان انا عايز برضو دخل. أيوة، عايز مواصلات وعايز حاجات. كنت اشتغل بالليل واصبح الصبح اروح التدريب بتاعي ان شاء الله. وكل مكان كنت بروحه كنت بشد ناس معايا فيه. مش من النوع اللي يخش المكان فيقفل عليهم محدش يعرف المكان ده فيه ايه، لا كنتش بعمل كده. كان اي حد صاحبي مثلا محتاج ان انا اخد بايديه وشغله معايا، كنت حسب ما بقدر اخده معايا. صح. بفضل الله انا اول واحد فيك يا محافظة بني سويف عرف الناس طريق المنح الطلابية بفضل الله. يعني انا اول حد نشر الموضوع وعرف الناس ان في حاجة في الجامعات الخاصة اسمها منح مجانية كاملة
فضل الله كان العبد لله، فضل الله يعني. وكلها ساعدنا الناس بدون اي حاجه وبدون اي مقابل ولا اي شيء خالص. وبفضل الله النهارده انا في بلدي حوالي 7 أو 8 منهم الخريجين وما زالوا الطلبه. يعني في ناس اتخرجت صيادله وفي ناس معظمهم صيادله. في عندنا اخر حالات كانت بنت دخلناها طب بشري لسه في سنه رابعه السنه دي. فهتخسر ايه؟ ما هم بكره دول هم يفتكروا لاولادك الكلام ده. فاي اللي انا عايز اقول له يا جماعه، اللي انا عايز اقول للناس فيه، انت مش هتخسر حاجه لما تقدم خير للانسان، مش هتخسر حاجه لما تلاقي باب خير في مكان وتفتحه للناس. يعني مش هتخسر حاجه، مش هيقلل منك. مش لازم انا اللي استفيد من الخير ده، لا ده بكره وبعده الناس دي ربنا يفتح عليه وهي تعوض لك بقى الكلام ده ليك لعيالك للمجتمع اللي انت عايش فيه. صح. بس جميل. دايما كنت لما اتكلمنا انا وانت كنت بتقول ان انت اول ما كنت بتقدم على الوظيفه كان بيجيلك. يعني انا عندي بقى حاجه غريبه جدا. اللي هي ايه بقى؟ اللي هي بتوقع ما سيحدث. يعني انا اقول لك على حاجه، انا عندي مثلا انا جبت عربيه مثلا، انا رحت عملت الرخصه قبل ما اجيب عربيه اصلا. ازاي بقى؟ حتى زوجتي بتقول لي يا عمي هو انت معاك فلوس تجيب عربيه؟ قلت لها لا السنه الجايه انا حاسس ان انا هجيب عربيه. تقول لي ازاي حاسس يعني؟ والله العظيم والله كان الموضوع غريب جدا، كان موضوع غريب جدا. يعني انا بقول لك موضوع غريب. تقول لي ازاي؟ قلت له والله انا عندي شعور كده ان ربنا يعدلها. كنت انا في جامعه في المنيا، جامعه درايه، ورحت عملت الرخصه وانا في الجامعه. يا شاء الله سبحانه وتعالى ان يتم افتتاح جامعه في سوهاج، وكانت بمرتب اعلى طبعا خالص، اعلى من اللي انا كنت باخده في المنيا. وعملنا بقى جمعيات ولمينا وبتاع والدنيا ظبطت وجات العربيه. طب ماشي. جيت فتره سوهاج ولادي مثلا كبروا شويه، فحسيت مفيش دروس كويسه هناك والدنيا كانت مدينه جديده. فقلت لها ان شاء الله احنا هنسيب الشغل. قالت لي هنسيبه ازاي؟ قلت لها هنسيب الشغل، هنروح مكان تاني. قلت لها طب انت عندك مكان تاني؟ قلت لها لا ان شاء الله ربنا هيكرمك. ورحنا في 48 ساعه ماشيين من هناك. كانت بسبب ان الولاد عايزين دروس وعايزين حاجات، والحياه كانت هناك يعني فيها بعض الصعوبه شويه. جميل. وقعدت حوالي 15 يوم بالظبط بدون عمل تماما. بس اللي توقعته بفضل الله جات لي منصه ادرس في مصر وتسجيل وافدين في سفاره الكويت، وجات لي مدير شؤون طلاب في جامعه خاصه اخرى، وربنا كرمنا بفضل الله يعني. بس حلو. انت دلوقتي بعد ما طلعت من النهضه رحت فين؟ رحت التربيه والتعليم. اشتغلت في التربيه والتعليم سنه ونص. سواء بقى اتثبت. مرتبك في المنطقه؟ لا ما كانش. لا انا كنت باخد في النهضه مرتب كبير جدا، وبس المرتب اللي انا كنت باخده بقى في التربيه والتعليم مش محصل 10%. انا قعدت 6 شهور في صراع نفسي رهيب. ازاي بقى قدرت ازاي انت بقى تنزل؟ هو كانت رغبه والدي، انه هو واحد صاحبي كان معايا برضه قال له ايه، قال لي لازم دي فرصه ما تتفوتش. لازم نروح. ورحنا وبفضل الله رجعنا للعمل تاني. هو سافر في قطر ان شاء الله ربنا يوسع عليه، وانا برضه عدت لمجال الجامعات الخاصه. يعني انت بعد ما رجعت سبت الوظيفه الحكوميه عملت بقى اجازه بالمرتب وبدات اشتغل بقى في مجال الجامعات الخاصه تاني. رحت على النهضه؟ لا ما رحتش على النهضه بقى، رحت على المنيا بقى. وما حد هناك رشحني وقال لي اتصلوا بيا وقالوا لي احنا عايزينك وبتاع. رحت. ده كل الموضوع. ماشي. انما انا بالنسبه لي انا ما عنديش مانع ان انا اشتغل مدرس تاني، يعني فاهمني؟ يعني ما عنديش مانع كل ده انسفه نسف واشتغل في اي وظيفه، ما بتفرقش معايا الحاجات دي خالص. مش انا من النوع اللي يحب ان انا نفس طبيعه الانسان اللي هو يعني انا مثلا انت عارف انا لو يعني يتم النظر الى المعلم ويتم النظر الى احوال المعلمين، انا هترك العمل في كل الاماكن دي وهرجع وظيفه. لان انا بحب جدا اقدم رسائل ان انا اطلع جيل فاهم وواعي، وان انا اقدر اساعده ان هو يبقى مثقف، واساعده ان هو يبقى يتعامل برقي، والحاجات دي بحبها جدا. وده اللي احنا دايما بننادي بيه. يعني دايما انت تلاحظ على جروبنا منطقه اهل الرياض بنقعد نتكلم ونقول يا جماعه حبوا بعض، يا جماعه ودوا بعض.
يا جماعه اتمنوا الخير للبعض، لان الخير والشر موجود فينا. الشاطر بقى اللي ينمي الخير. صح. بس طيب ايه بقى مدى قوه السي في بتاعك؟ يعني انا كشاب دلوقتي كده عايز اتقدم لشركه، قد ايه السي في بتاعك لازم يبقى قوي، وازاي اصلا اعمل سي في اصلا يساعدني ان انا اشتغل؟ هو بص، السي في ده انا بالنسبه لي هو شيء مش موثوق منه. ليه بقى؟ لان هو دلوقتي الشركات الكبرى ما بتقولكش السي في بتاعك ايه. يعني كل الشركات الكبرى تقول لك تعالى انت بتعرف تعمل ايه. صح. يعني انا ممكن اكتب لك في السي في بتاعي ان انا اللي حصل على جائزه نوبل في المجال، واكتب لك في السي في ان انا اخطر انسان في الكون. ايوه. مفيش مني، ده اكتبه لك في السي في. ايوه. بس تعالى بقى انت تشتغل معانا مثلا محاسب، كاتب لي في السي في ان انت واخد المحاسبه الالكترونيه واخد المحاسبه العملاقه، وان انت حاصل على جائزه يعني اقول لك ايه، اكبر جائزه في المحاسبه، اكبر جائزه في المحاسبه. طب تعالى اشتغل بقى في الميزانيه ولا في حاجه بتوه ما بتعرفش تعمل. صح. فلازم السي في بتاعك يبقى واقعي، مش بكتر السي في بقى انا اكتب ان انا وانا لا. انا ما رحتش مكان، يعني الناس بتبص في السي في، احنا شفنا السي في انت بتعمل ايه بقى؟ انا بعمل 1 و2 و3 و4 و5 و6 وانا قاعد. طب دي بتعملها ازاي؟ برد. طب دي بتعملها ازاي؟ لازم يبقى السي في زي الواقع. يعني دايما نكتب جمله يقول لك العمل تحت ضغط. الناس بتكتبها سهله جدا. العمل تحت ضغط ده يعني ايه؟ تشتغل الصبح، ممكن تروح بيتك انت ميعادك الساعه 4، لا يطلب منك تقعد ل 8 وتقعد. ان انت يطلب منك تعمل 3-4 تقارير في توقيت واحد وتعمله. ان انت تطلب انجاز 3-4 مهمات في اليوم وتعملها، وتروح البيت تكمل. هو ده العمل تحت ضغط. انت بالنسبه لك بقى الناس من اول كلمتين بيطفشوا ويزهقوا من الشغل. فموضوع السي في ده لازم يبقى واقعي. انت راجل شغال في مجال ما، رايح تقدم عند جامعه خاصه، تعرف الجامعه دي بتاعت مين، تعرف المصنع ده بتاع مين، منتجاته ايه، بيصدر فين، بيعمل ايه، يبقى عندك مجموعه من المعلومات. مش رايح كده وخلاص. ودي مشكله شباب كتير على فكره، بيكتب سي في غير واقعي تماما عن الواقع. يفضل يكتب، يخش على النت ينقل ويكتب لك حاجات، وتيجي تروح المكان بتكمل شهر 2-3 يقول لك اتفضل انت غير لائق. صح. بيحصل بس كتير جدا. جميل. طيب انا دلوقتي لو اشتغل في عمل جماعي، ايه المفروض اهم صفه اكون متمسك بيها وتفيد بيها في مجال الجامعات؟ يعني في شكل جماعي، في عمل جماعي، في شركه. عمل جماعي اولا تكون يعني شخص ايجابي. شخص تكون حريص على مشاعر زملائك. كل واحد فينا له حكايته. ما تحاولش تبقى متطفل على حكايه غيرك. فاهمني؟ ايوه. لبسه مالكش دعوه بيه، مصاريفه مالكش دعوه بيه. انت قاعد مع حد انت رايح تبعت تجيب اكل من افخم المطاعم، وهو جايب اكله في شنطه ولا في شنطه بلاستيك ولافف له سندوتشين ولا بتاع، مالكش دعوه. ما تقولوش لا يا عم تعالى كل معانا تعالى. لا، ما تكونش متطفل. صح. الحاجه الثانيه ان انت تكون يعني زكاه العلم تبليغه. انت راجل عندك اي معلومه في مجالك اديها للي جاي ده، زي ما انت زمايلك الكبار ادولك وخلوك حاجه. خلي برضه خد بايد الصغير، علمه حاجه، علمه يحسب حاجه، علمه يبقى دقيق في عمله. دايما العلاقات الانسانيه لازم تبقى موجوده. ما تبقاش لكاك، ما تبقاش خباص، ما تبقاش شخص تسمع الحاجه من زمايلك وتفتن، او بالمعنى الاخر اللي هم مسمينها العصفور يعني. يعني انت في شيء اسمه الصالح العام بتاع المؤسسه ده. ما تحاولش يعني ما تقولش انا هتسطر على زميلي والحاجه دي ممكن تضر المؤسسه. لا، هنا انت مش عصفوره بقى. صح. انت هنا انت بتتسطر على جريمه. صح. انما انت مره واثنين وثلاثه بتقول لصديقك او زميلك لا الحاجه اللي انت دي بتعملها غلط، ما تطورش او ما عملش، بتضطر ترفع الامر لرؤسائك بشكل برضه مهذب وكويس، وانك ايه والله الشخص زميلي ده المفروض ان هو الشغل ده بيعطله او الشغل ده بيسبب فيه مشاكل وكده، ونحاول ناخد بايديه على الطريق الصحيح. العمل الجماعي من اسمه
يعني جماعي، لازم كل واحد بيعمل حاجة في الدايرة بتاع العمل ولازم ينجزها من ده لده لده لده. ما ينفعش انت تكون في وسط مجموعة 2 اللي شغالين بس، انتوا مجموعة 5، 2 شغالين وال3 متواكلين عليهم، لا ما ينفعش. ايد على ايد بتساعد. بس العمل الجماعي لازم تكون المنافسة فيه شريفة. ان انا في يعني فرق عمل في اماكن بيركزوا على نقل الاخبار فقط، وده غلط وبيدمر اي فريق عمل. لا، ده احنا فريق عمل، ده لازم كلنا نتكاتف لانجاح المهم. المهم. الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم يد الله مع الجماعه. مع الجماعه تنفذ المطلوب منك، لانه النجاح ده هيعوم مع الجميع، مش هيعوم على واحده، على الكل. بس جميل. دلوقتي لو قلت لك انت دلوقتي راجع بيك الزمن والمفروض كان في حاجه انت تعملها، لو كنت عملتها كانت فرقت معاك دلوقتي، ايه هو الحاجه اللي ممكن تفرق معاك؟ الحاجه اللي انا عايز انصح بيها نفسي والناس التعليم بقى. ان انت لازم اول ما تخلص الجامعه مفيش حاجه تاخد الليسانس او البكالوريوس وخلاص وتتنح. لا، موضوع الدراسات العليا ده مهم جدا، لان بيرفع الانسان بشكل لا يتوقع. يعني خلص، خد ماجستير، خد دكتوراه، اعمل ابحاث، اشتغل على نفسك، لان هو ده المطلوب دلوقتي. ان انت ما تبقى الشخص عادي، لا، انت دلوقتي راجل معاك ليسانس اداب او بكالوريوس تجاره او ليسانس بكالوريوس تجاره مثلا، لا، خد دبلومه محاسبه، خد ماجستير في المحاسبه، خد ماجستير في اداره الاعمال. الMBA والحاجات اللي طالعه دي مهمه جدا وكويسه جدا. كل الحاجات دي هترفع قدرك. اللي انا عايز اقوله للناس او للشباب، لو رجع بيا الزمن تاني هكمل دراسات عليا وكمل دراسات وكمل طول كل ما انت صغير الامور بتبقى سهله. ما تروحش سايب نفسك 4 5 6 سنين وبعدين ترجع لنقطه البدايه ان انا هروح اعمل. لا، ال4 5 سنين دول كنت خدت فيهم ماجستير وكنت هتحضر دكتوراه. فانا حابب اقول لكل الشباب لا، يكمل دراسات عليا بعد المؤهل مباشره، ما يسيبش حاجه. لو هيجيب الفلوس من اي مكان يشتغل بالليل ويروح الصبح يدرس، مفيش حاجه مفيش مستحيل. الوقت ده ثمين جدا جدا جدا، ما حدش يضيعه. هو راس مالك في الحياه، هو راس مالك، يعني راس عمرك وراس مالك في الحياه. طيب دلوقتي زي ما احنا شايفين، يعني الرحله كان فيها صعوبه. بدات بالاول خالص ان انت اشتغلت في مصنع، وانا اذكر ان انت فتحت مكتبه في وقت ما. ايوه، فتحت مكتبه فتره التربيه والتعليم، وانت شغال في الحكومه. كنت بقى لما سبت جامعه النهضه واشتغلت تربيه وتعليم كان في فرق في المرتب. انا عايز اعوض. فرحت بقى فاتح المكتبه دي في اول البلد، وبدات اجيب العاب بقى اللي هي البينج بونج والحاجات بتاعت الناس دي. صح. وبدات بقى ادخل دخلي يعني بحيث يوازن شويه موضوع ان انا كنت شغال في مكان باخد مرتب اعلى واشتغلت في مكان باخد مرتب، والفضل لله الدنيا عدت وكانت فتره جميله جدا. يعني زي ما بقول لك صعوبه، انت شوف كنت فين ونزلت وبعدين. والله الحمد لله، يعني هي انا برضو ممكن اقول انا يعني اكثر حظا من ناس كتيره. ايوه. والحمد لله طول ما انت كويس وطول ما انت مفيش حد كامل، الكمال لله وحده، يعني مفيش حد كامل. وعين كمال الكون النقصان عين كمال الكون، يعني مثلا انت طول ما في حاجه نقص، لا، ده دلاله على ان الكمال لله وحده. وزي ما بقول لك مفيش حد بيتفق على شخص، يعني انت ممكن تلاقي 10 بيحبوا و2 بيكرهوا. يعني النبي عليه الصلاه والسلام كان ليه كارهين لحد النهارده، ماهوش يعني رغم ان هو نبي مرسل يعني. فاللي انا عايز اقوله للانسان طول ما هو كويس وبيراعي ربنا، لا، فوت في الحياه ويمشي، وان شاء الله ربنا هيكبر بخاطرك. جميل. طيب لو لسه شاب لسه بيبدا، انت تقول له ايه؟ انت شاب دلوقتي، واحد لسه بيبدا الطريق وعلى اول لسه في بدايه الخطوات خالص. هقول له ما تضيعش وقتك. يعني زي ما بقول لك موضوع الوقت ده مهم جدا. تحاول تنمي مهاراتك بسرعه، تحاول تحدد اهدافك بسرعه، ما تسيبش نفسك كده في الهواء الطلق. جميل. اللي هو الدنيا تجيبك كده وتجيبك كده وانت قاعد معلش يعني مستسلم كده زي ما. لا، برضو الكارثه اللي بيعملها بعض الشباب وبالذات في الريف، ان انا هطلع هتجوز فوق بيت ابويا
هعمل له اوضتين وبعد كده الدنيا هتظبط. الكلام ده يا جماعه ده كارثه. اي شاب دلوقتي عايز يبدا حياته ينطلق بره الريف، ينطلق. الارياف دلوقتي ما بقاش فيها مصادر دخل متعدده، مصدر الدخل بقى قليل. انت دلوقتي عشان تكون نفسك وتعمل شقه فوق بيت ابوك ولا بيت تاني ولا تصرف لك 200 300 الف جنيه. انت ال 200 300 الف جنيه لو رحت اي مدينه جديده او اي مكان يكون فيه فرص عمل كتيره هتقدر تعمل بيها حاجات كتير. هتقدر تجيب حته عربيه وتشغلها، هتقدر تعمل سوبر ماركت، هتقدر تعمل اي حاجه بالفلوس دي. الشقق دلوقتي في المدن الجديده يا دكتور حسام اغلى شقه ايجار ب 1000 جنيه. ايجار فاضيه في المدن الجديده. عشان تطلع المدن الجديده مثلا نقول بعض الاحياء في 6 اكتوبر، بعض الاحياء في المنيا الجديده، بني سويف الجديده، كل المدن الجديده اللي هي مفتوحه حاليا دلوقتي دي تقدر تأجر فيها شقه فاضيه ب 1000 1200 1000 ونص. جميل، سعر كويس خالص. انت قدرت شاب في بلد ريف، ايوه، كون نفسك، كون جهازك، روح اجر لك شقه في مكان، والمبالغ اللي هتصرفها على تشطيب شقتك وحاجتك دي كلها استغلها في مشروع، استغلها في حاجه، مشي الدنيا، وبعد كده بقى تعالى ابني اشتري شقه هناك. ده اللي انا بنصح بيه. طب حلو بقى، بمناسبه النقطه دي تنصح بالزواج المبكر ولا المتاخر؟ يعني تستنى لما مش متاخر قوي، لا مش متاخر قوي، لان انت مش متاخر قوي. يعني مثلا انت ممكن تقول مثلا على 27 28 ولا كده متاخر. يعني مش متاخر قوي برضه، لان انت الجواز بدري قوي ده برضه هيعمل لك شويه عطله شويه. بتخش بقى في اولاد وتخش في مصاريف فوق طاقتك، وبالذات في الغلاء اللي احنا عايشين فيه. صح. الا اذا كنت انت مرتب امورك. من جور السعيد يسعى. انا راجل دكتور طبيب اسنان، اخد لي دكتوره طبيبه بشري، اخد لي صيدلانيه، اخد لي حد كده مثلا ايه، ناخد بايدين بعضينا. تمام. وبنرجع برضو لموضوع الهدف. انت حسب ما انت عم ما تخليش امورك استسلام وخلاص. صح. يعني انا دلوقتي هخلص ان شاء الله كليه طب الاسنان، هروح اتجوز. طب وبعدين الخطوه دي انت حاسبها ازاي؟ معاك فلوس؟ طب هتجيب فلوس منين؟ انما انا مثلا راجل مثلا معايا كليه، بقول والله انا اخلص جيشي باذن الله، هسافر سنه، هسافر 2، اجي اكون نفسي اتجوز. تمام. انما موضوع يا عم اتجوز والدنيا هتحلو، الكلام ده كله هقص. مفيش حاجه بتحلو والله العظيم ما بتحلو، ده بتزداد سوء. لان انت مش حاسبها. لان انت لو ترجع لكل اعقلها وتوكل، ارجع لدينك، ارجع لكل حاجه، هتلاقي النبي في خطواته كلها كانت محسوبه. مفيش حاجه كده كان بيمشيها عبث يعني، لا كان في تخطيط وفي دقه وفي نظام وفي ترتيب. كل حاجه عنده كان مش كان بيتاجر مع السيده خديجه، وامانته هي اللي خلته اتعرف وكذا وكذا. ما سابهاش كده يعني. فضلت لما السيده خديجه اعتقد هي اللي طلبت ايده، اعتقد يعني صح ولا نظرا لامانته وصدقه وكده. فاقتضوا بالنبي عليه الصلاه والسلام. صلى الله عليه وسلم. طب حضرتك دلوقتي رئيس المجلس المحلي او رئيس جمعيه رؤيه للتنميه؟ انا رئيس مجلس اداره جمعيه رؤيه جديده للتنميه بالقريه هنا. حلو. ايه بقى اهداف الجمعيه دلوقتي؟ احنا الفكره كان جت عندنا ان احنا حبينا نعمل مشاركه في العمل الخيري. فجت لي فكره ان انا اعمل موضوع ال100 شخص 100 سهم. يعني مثلا لو عملنا 100 شخصيه، كل شخصيه تدفع في الشهر 100 جنيه، يبقى معانا 10000 جنيه مثلا. 10000 جنيه دي نقدر نساعد بيها انسان واحد بس، مش هنساعد بقى 10. يعني هنيجي على واحد كده ظروفه تعبانه ونديها له. تمام. ودي هترفع من دنيته شويه. رحت لوكيله الوزاره، كانت الاستاذه احسان ابو زيد، فقالت لي بص يا استاذ محمد، حاول تعمل جمعيه. موضوع ان انت تشتغل كده لوحدك مش كويس. فبناء عليه رحت عملت اسست الجمعيه، وبدانا بقى يعني نلفت النظر للقريه شويه. طبعا في ناس اقدم مننا، يعني اول جمعيه في القريه هنا كانت انشائها 97. انت بتتكلم في حوالي يعني 24 سنه.
97 في حدود يعني 23 سنة أو 24 سنة الجمعية موجودة في البلد. كنا احنا انشأنا 2020. الهدف في الجمعية طبعا ان احنا نقدم، يعني احنا اخترنا يعني الهدف بتاعها من او الرؤية والرسالة بتاعتها من اسمها رؤية جديدة. تمام. انا عندي يقين واعتقاد ان مش كل المساعدات تتلخص في موضوع الكرتونة او الفرخة او كيس اللحمة اللي انت بتقدمه لأي حد محتاجه. لا، المساعدة لازم تشمل حاجات كتير، زي تشمل ان انت ترفع مستوى الأسرة او ان انت ترفع كفاءة الأسرة. كل أسرة دلوقتي بتضطر ان هي تتداين، بتضطر ان هي تستلف، بتضطر ان هي مثلا في الريف هنا بيروحوا يجيبوا من المحلات مثلا او من الصيدليات على الشهر، وبتبتدي الدنيا تتراكم. لا، احنا عايزين رؤية جديدة. الرؤية الجديدة دي ان احنا نعمل ايه؟ ان احنا نروح نسدد الدين ده عن الناس. يعني اذا انت عندك حد عليه حساب في صيدلية تروح تسدده له، فاهمني؟ عندك حد عنده بقالة مثلا متراكم في البقالة، لا تروح تسددها. فكرة كويسة. دي بالنسبة للمساعدات. النقطة الثانية ان احنا نكون يعني حلقة وصل ما بين اهالي القرية وما بين المسؤولين. طبعا كل الوزارات والهيئات بتشتغل الكترونيا دلوقتي، يعني عاملين بوابة الشكاوى الالكترونية، عاملين كل المنصات اللي هي بتقدر تتواصل معاهم كلها الكترونية. في الارياف بتلاقي في صعوبة قوي لموضوع التعامل مع الحاجات دي. يعني واحد بسيط فلاح مش هيروح يفتح الابليكيشن بتاع بوابة الحكومة الالكترونية ويقدم شكوى، لا، وده بيبقى فيه دوخة. تمام. احنا دورنا ان احنا بنساعد الناس، او مثلا لو في زي مثلا مشكلة مركز الشباب والرياضة، احنا تقدمنا بشكوى الى وزارة الشباب والرياضة وجاري حلها مثلا. اتكلمنا بيقولوا قريب ان شاء الله. اتكلمنا برضو على موضوع الصرف الصحي من زمان، وكانت الناس بتقول لنا انتوا موهومين، ده عمره هيحصل. النهارده انت في قريتك الصرف اشتغل، الغاز هيشتغل، النت هيشتغل باذن الله هتفائق السرعه. مجمع مدارس الشهيد معمول على مستوى رائع جدا، مجمع المدارس. المستشفى تم تطويرها، هيبقى في رصف للطرق ان شاء الله بعد انتهاء. نقطة بقى بالله عليك، وده يعتبر طلب جمهوري. الطريق برضه ما هو هيعملوه، لا هم الطريق كله ده مستنيين ان هم يخلص عشان هو دخل خطة الرصف. وده الكلام اللي قاله لي رئيس مجلس المدينة الأستاذ علي يوسف، وقاله لي الأستاذ حمادة اللي هو رئيس. بس جاي وسطي، هو جاي الحل الوسطي. هو الحل الوسطي. أقول لك حضرتك على حاجة، أنت لو في مشاركة مجتمعية، تمام، كل واحد في قدام بيته لو 2 لو 5 6 كده اجتمعوا مع بعض وقالوا هنظبط الحتة بتاعتنا، الموضوع هينتهي. لأن أنا شفت كلام فاضي. أنت بتتكلم في حفرة في النص كده، لو 5 6 كده جابوا معلش مقطف وبتاع وبدأوا يظبطوها، وإن شاء الله هعملها. يعني أنا بإذن الله هخلي حد يعمل، أجيب ناس ونعمل. لا مش تجيب ناس، اللي هو أنت لو في حد مجلس المدينة تقدر تكلمهم. كلمناهم وهيعملوها إن شاء الله. يبعت واحد يرصفوا إن شاء الله لحد ما الدنيا. هم بيقول لك في رصف كامل يعني. الله المستعان. وبدأنا نبقى يعني بنتعلم برضو من الخبراء اللي عندنا في القرية هنا، والناس اللي هم أكثر خبرة من العمل الخيري، وبدأنا بنحاول. هو باب رزق مفتوح، باب خير مفتوح للبلد. ربنا ييسر إن شاء الله. طيب دلوقتي في أي حاجة حابب تضيفها قبل ما نسأل سؤالنا الأخير؟ لا، أنا حابب أقول إن كل أسرة أو كل بيت تحاول تلملم شملها شوية. يعني الأب يسأل ابنه أنت رايح فين وجاي منين، يسأل بنته أنت رايحة فين وجاي منين. طبعا الناس مفرومة مطحونة في الحياة وفي المال، وإنه عايز يجيب مصاريف والكلام ده. بس في نفس الوقت لو كل جمعة نقعد مع بعضينا نشوف مشاكل ولادنا، نشوفهم بيمشوا مع مين، إيه التغيرات اللي عليهم حصلت. شاب مثلا حلق لي حلقة كده مش طبيعية، أو لابس لبس مش كويس، الوالد يقول له مالك أنت، إيه اللي عامله في نفسك ده يا ابني عدل من نفسك، البس كويس، خليك محترم. لو كل بيت عمل كده ما هتلاقيش اي مشكلة خالص. بس والتمسك بقى بالدين وبالسنة، وبان احنا نبقى يعني اللي تقدر تخدمه خدمه، واللي تقدر تنفعه. بلاش تكون انسان مؤذي، بلاش تكون حد بيأذي الناس حتى بالاذى اللفظي. ان انت تقدر يعني تبقى قاعد في مجلس
وتتكلم عليه كلمة مش كويسة، انت استفدت ايه؟ شلت ذنوب وأسأت لهذا الشخص، انت ما تعرفش هو عايش ازاي ولا بتاع. فدايما الواحد يكون يعني حريص في كل كلمة بيقولها. الكلمة دي حاجة ممكن تودي الناس في داهية، ممكن تخلي الناس تحكم على شخص مدى الحياة حكم باطل. لو في شخص معدي وتقال والله الأستاذ الدكتور حسام ده راجل محترم، وجا واحد تاني لا يا عم اسكت ما تعرفش حاجة، انت دمرته بكلمة ملهاش لازمة. فدايما تكون حريص على انك ما تسيئش لحد، دايما تكون انسان في نفسك، في حالك العادي اللي هو فيما يخص الاشخاص. انما بالنسبه اللي يخص العامه حاجه هتخش لبلدك لا اتكلم فيها، انما مثلا الحياه الشخصيه بتاعت الناس ابعد عنها، مالكش دعوه بحد. وزي ما النبي عليه الصلاه والسلام قال لك اذا ظهرت الفتن فالزم بيتك. انت راجل في ايام فتن وايام الكلمه، الناس دلوقتي معلش الناس بقت بتقعد مع بعضها دلوقتي توقع بعضها في كلام يعني. لا والحاجه الاخيره لاي شاب بقى مش بكثره الصحاب، يعني مش مثلا واحد يبقى فرحان قوي انه مصاحب 30 واحد، لا ده موضوع مش كويس. ده انا صديق او 2 اللي هم يكونوا مقربين جدا مني، يعني صديق او 2. انما انا ابقى مصاحب نص البلد، طب وبعدين انت اولا هتفضل مين ولا المين ولا المين؟ ثانيا ان عجبت واحد ما تعجبش التاني، فاهم؟ أيوة. فهو الانسان الشاب الكويس يصاحب واحد على خلق او 2 كده كويسين ويسير بهم مسيرته في الحياه. يعني انت لو كل شويه واحد صاحبك من ال20 دي نادى عليك ساعه خلص يومك، انت ما عندكش وقت، صح، وضاع عمرك في الهقص زي ما بيقول، صح. بس طيب السؤال الاخير، ترشح لي مين يكون موجود مكانك الحلقه الجايه ان شاء الله؟ والله ناس كتيرة موجودة. أتمنى دكتور أسامة يوسف. ماشي، أنا عايز اسم. دكتور أسامة يوسف، دكتور شريف سعداوي، مستشار محمد يوسف، شخصية جميلة ومحترمة. في ناس كتيرة بقى، ناس كتيرة في البلد هنا يعني أطباء. دكتور محمد حافظ على فكرة، أتمنى ده الجيل ده يعني، أتمنى محمد حافظ، دكتور محمد حافظ ده يكون أول الناس أنت تجيبه، لأن هو رحلة كفاح ونجاح يعني تدرس. يعني الدكتور محمد حافظ ده من الناس اللي عانت لحد ما وصلت لحلم، وبفضل الله يعني الميزة انه فيه انه فضل مستمر على نفس نمط حياته ما تغيرش. صح. لا المال غيره ولا العربيات غيرته ولا التجارة غيرته لا، فضل ثابت على نفس نباته. صح. هتلاقي مشايخنا الكبار برضو في البلد، مشايخ كتيرة محترمة برضو خرجت من رحم المعاناة برضو في الحياة. هتدور هتلاقي بلدنا ما شاء الله زاخرة، يعني بلدنا فيها ناس يعني في برضو الدكتور محمد طلعت الهاروني واخواته. الناس دي برضو كافحت ووصلت دلوقتي بقوا ما شاء الله كلهم أطباء ودكاترة وتمريض وناس كتيرة جدا. في ناس بقى كتيرة في بلدنا هتلاقي، يعني الموضوع انت لو هتعمل حلقات كده مش هيكفيك كل يوم حلقة في البلد. يعني لو انت بدأت بيه ولا يعني اقل حد فيهم، لا يعني بس حبينا برضو نعمم الخير للناس، ونحب نقول لأهل بلدنا طبعا في بلدنا القرية ان احنا نحاول دايما نكون ستر وغطاء على بعضينا، نكون دايما القوي يشد الضعيف معاه، نكون دايما محبين للخير، نكون دايما حائط صد لأي حد يكون سبب فتنة أو سبب تشتت أو سبب فرقة في البلد، لأن ده مش هيعمر بلاد أبدا. الفتن والكذب والنفاق والرياء ما بيعمرش بلاد أبدا خالص. ما بيعمرش البلاد إلا الحب، ما بيعمرش البلاد إلا التدين والدين، وإن احنا نمشي على نهج النبي عليه الصلاة والسلام، وإن احنا نبقى ناس يعني قدوة لغيرنا. بس يعني دايما كان أبوي يقول لي الحلال يعمر والحرام يدمر. صح. أي حاجة فيها حرمانية بتدمر أي حاجة، سواء بلد بقى، سواء
أسر، سواء أي حاجة. بس وزي ما بقول لك ما حدش كامل. يعني أنا لو هقعد أحكي على نفسي أنا هقعد ألف قصة، بس ما حدش كامل. صح. ممكن أكون في وجهة نظر حد مش كويس، ممكن أكون في وجهة نظر حد تاني راجل محترم وكويس. المهم الميزة بقى أو الشطارة إن أنت لو عندك حاجة غلط بتعملها تصحح، تفضل طول حياتك كده إيه يعني. زي ما أنت عارف ربنا سبحانه وتعالى بيقبل التوبة عن عباده. يعني بيقول لك أي ما حد بيقول له يا رب أو أنا هتوب لك أو فبلاش إحنا بقى في المجتمع نكون قاسيين على بعض. شوفنا شاب كده شارد عن الطريق ومش كويس، ما نقعدش بقى نضغط عليه ونطلع وما نرميش عليه السلام. لا، أن الشطارة يا جماعة في المجتمعات إن أنت تعدل اللي مش كويس، مش إن أنت تطلع الكويس. يعني أنت لو في مدرسة برسالة لمديرين المدارس عندك 20 طالب متفوق و10 ناس متأخرة وناس سلوكياتهم وحش، الشطارة بقى إن أنت تعدل ال10 دول اللي مش كويسين ومقرفان منهم دول، تخليهم كويسين زي ال20. مش الشطارة اللي انت كل شوية تقول ال20 الأوائل وابن الأستاذ فلان الأول وابن الأبلة فلانية الأول. دي مش شطارة، خلي بالك، ده فشل. أيوة. ده النجاح ان انت تاخد ال10 الفاشلين من التدريس تخليهم كويسين على مستوى المساجد. مش الشطارة ان انا كل يوم فلان وفلان وفلان هم اللي بيصلوا الفجر ورايا. لا، انا كإمام مسجد في محيط المسجد بتاعي عارف ان محمد زغلول ما بيصليش، اخد بإيديه، تعالى يا ابني بتصليش ليه؟ انت لابس كده ليه؟ انت الشحالق كده ليه؟ واخده بايديه ادخله المسجد. دي الشطاره في كل حاجه بقى تتخيلها في البلد. بس طولنا عليكم بقى، كانت حاجه طبعا غير مرتبه، ولكن يعني ما خرج من القلب يصل الى القلب. هو بيبقى جميل ان هو بارتجالي كده الصراحه. يعني سعدنا بلقائك يا استاذ محمد، وان شاء الله نتمنى نشوفك في حلقات تانية جايه ان شاء الله باذن الله، ونتمنى دايما نسمع عنك كل خير، وان شاء الله دايما كده وسط الشباب، ودايما كده معين ومساعد لاهل البلد ان شاء الله تعالى. ان شاء الله يا باشا، واحنا يعني متشكرين على اللفته الطيبه دي وعلى الزياره الجميله دي، وانت من النماذج المشرفه برضو اللي كافحت، وان شاء الله هيبقى لك مستقبل باهر، الله المستعان، وتكون انت بقى عون للناس باذن الله. يعني انت والدك راجل محترم، والدتك وكلكم ناس يعني محترمين، وإن شاء الله تكون أنت بقى بإذن الله يعني بداية بقى أن أنت تعمل خير لبلدك، وأن أنت مش عايزك من الناس اللي أول ما ربنا يكرمهم تمشي من البلد وتسيب البلد، حتى يبقى في شيء من خيرك بإذن الله للبلد إن شاء الله. أي حاجة إن شاء الله، تعاون الناس وتساعد الناس، تعمل يوم لله، تعمل يوم للفقراء، تعمل يوم تحاول تخلي دخلك ده فيه شيء للفقراء وفيه شيء لمساعدة الناس، لأن هو ده اللي بيبقى باقي. صح. شكرا استاذ محمد، وإن شاء الله نسمع عنك كل خير إن شاء الله. دي كانت حلقتنا النهارده، وسنونا في حلقات تانية جاية إن كان في العمر بقية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.